هو يومي 3 ايام. شريت هادو الباقي البنات 10 000 الواحد. جات خاطري الحار مخلل، بغيت نخلل نخلل ربي عديانكم ان شاء الله. شريتهم 10 000 الواحد parce que ما عنديش الباقي تاع الزاج بلا عاد تاعهم تاع حديد، يعني هادو ضروري نخلل.